السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم. معكم جواد أيد رابح من سوسيتي ميزان الماروكان انستيتو فور سولار انرجي. اليوم نحاول نناقشوا شويه الطاقه الشمسيه. اللي عنده شي سؤال اون جينيرال كيف ما كان يحاولوا يحطوه في كومونتير. بالنسبه للناس اللي بغيو يشاركوا معنا بالاراء ديالهم، غيكون معنا السي ابراهيم اساد ما بين الناس ديال الطاقه الشمسيه. غنخليه يقدم راسو من بعد، واللي عنده شي كيستيون للسي ابراهيم يمكن يحطها، والناس اللي بغاو يطلعوا معنا في اللايف راه خديت له كومونت في واحد الكومونتير، حطيت له ليان يدخل و وغادي تبان هنا لانفيتاسيون ديالو باش يدخل له لايف. مرحبا السي ابراهيم. تحية السي جواد. كي صافا هاني؟ الحمد لله، انتم بخير هانيين؟ الوغ السي ابراهيم اسد من الناس ديال الطاقه الشمسيه. ما غاديش نقدمك حيت انت غني عن التعبير تبارك الله. انا نخليك باش تقدم لي نبدا على السي ابراهيم. ابراهيم واحد من التلاميذ ديال السي جواد يترابح، اللي بدا الاكسبيريونس ديالو اللي خد لي جازه مهنيه في نفس التخصص ديال السي جواد، التخصص المبارك، وحاليا شغال في بروجي سولير في سوسيتي. واقيلا لا كونيكسيون عندك ثقيله. سي ابراهيم راك معنا ولا مع غنم؟ لا معاكم شاد معاك. دابا كتسمعني مزيان؟ دونك باش تعطينا تقدم لنا راسك هو الاول، عاد باش نبداو في النقاش. مرحبا خويا. ابراهيم اساد، المهم حاليا شغال في بروجي سولير والسين ديال السوسيتي هنا في كازا. راني ديبلومي ليسونس بروفيسيونيل اون تكنيك ديكسبلواتاسيون دي زينيرجي رونوفلابل، من بعد ان ماستر في انجينيور دي زينيرجي رونوفلابل. فوالا، تشكر السي جواد على الاستضافه ديال هذا اللايف، نبارطاجيو داكشي اللي عارفين مع الناس ونستافدو من الاكسبيريونس ديال السي جواد. مرحبا السي ابراهيم، لينا الشرف معنا اليوم. السؤال الاول، حيت عندنا بزاف ديال الطلبه اللي كيتابعونا وكيسولوا بزاف على ما بين كتكون طالب وكتشد دي بلون ديالك وكتبغي تمشي لسوق الشغل، كيكون بزاف ديال المشاكل. الا كنتي تبارطاجي معنا ليكسبيريونس ديالك ما بين فاش كنتي طالب وما بين دخل الميدان العمل، اشنو هما
كيفاش خصك دير، شنو هما المشاكل اللي كتلقى، شنو هما الحلول اللي كتلقى، شنو هما النصائح اللي يمكن تعطيه لهاد الناس. يعني القرايه بصفه عامه فيها واحد المشكل هنا في المغرب، طيب القرايه وي تسمعني مزيان. لك الكلمه السي ابراهيم. السلام عليكم. بالنسبه للاشكال دابا الدراسه في واد كما تنقولوا وسوق الشغل في واد اخر. بالنسبه لي زيتيديون دابا ما كتعطى ليهمش فورماسيون اللي كتخليهم انهم يتانتيغرو فاسيلمون في المارشي. سكيفي بالنسبه ليتيديون خاصو يدير واحد الحاجه في بالو انه ما بقاتش انه ياخذ ديبلوم وصافي، خاصو يجمع ما بين الدبلوم والاكسبيرونس في نفس الوقت. سكيفي مثلا ديك السنوات فاش تيقرا مثلا في الفاك ولا مثلا شي ديبلوم ديال الماستر، خاصو يستافد من الصيف انه يمشي يدوز دي ستاج باش اون فوا غياخد لو ديبلوم ديالو غيلقى راسو عنده واحد الباكاج تيوريك وباكاج براتيك. هادشي اللي غيفاسيليتي باش انه يتانتيغرا في السوق. ما باش الا بقى عول مثلا على الدبلوم ديالو باش يخدم به راه صعيبه. انا الحمد لله من بين الحوايج اللي كانوا ساعدوني باش نلقى خدمه دغيا سيكو كنت ندير بزاف ديال ستاج. يعني بالنسبه للصيف ما تندوزوش بحال هكاك، تنمشي ندوز دي ستاج في دي سوسيتي كيف عرفت المارشي شنو فيه، شنو هما لي كونيسونس اللي كيحتاج، والانسان تيدير الميزاجور باش انه تعرف شنو خاصو يقرا، شنو اللي خاصو يركز عليه ولا يديفلوبي فيه راسو. داكوغ، شكرا السي ابراهيم على هاد الاطلاله. معنا واحد ضيف اخر غندخلوه من بعد. الوغ بالنسبه شنو هما لي كاليتي اللي بالنسبه لك السي ابراهيم اللي خصهم يكونوا عند شي واحد اللي يبغي يدخل لهذا الميدان ديال الطاقه الشمسيه؟ شنو هما لي كاليتي اللي خصهم يكونوا عنده؟ ديجا هو خاصو يكون متمكن بعدا من داكشي اللي قاري، ما يكونش غير شي واحد تيقرا باش ينجح، حيت ديجا حتى لي كونسيونس تيوريك تيكونوا ضروريين. ملي تيخرج بواحد لو باكاج يعني ديال لي ديمونسيونمون ديال ليتود، وخاص داك لي كونيسونس اللي عنده يكونوا اجور يعني كومباتيبل مع لو مارشي. حيت ديجا في لو مارشي ماروكان دابا ما بقيناش نخدموا مثلا بسيستيم ديال 12 فولت ديال 24، حيت كما سلفتي قلتي في لي فورماسيون اللي قبل لي سيستيم مثلا ديال اوف غريد سيرتو ديال ليكليراج هما اللي تيتقروا بزاف مثلا دابا في لي زيكول ولا في لي ديبلوم. علاش؟ حيت ديجا داك لي بروف داكشي اللي قراو صافي تيوليو يعطيو لي زيتوديون ديالو، ما كاين لي ميزاجور لا والو. دابا الناس مثلا ولاو تخدموا دابا مثلا بلي سيستيم تيقدر مثلا يوصل لك حتى 1500 فولت، لكن واش كاينين دابا مثلا دي فورماسيون تيقراو داك الشيء. خاصو يعني يكون عنده ان باكاج تيوريك يكون اجور، ويكون عنده اش كتسمى الفضول انه تيبغي يتعلم. وفاش تيبدا الخدمه ديالو ولا ان ستاج كيلكو سوا يبدا ستيب باي ستيب، ما يبقاش ما تنقول انا ديبلومي مثلا. حيت ديجا ممكن كاين شي واحد دابا تيدخلوا لك شي اونتربريز تلقى مثلا واحد قل منه في الدبلوم تيبقى يقول لك انه هذا عنده علاش خدام علاش ما خدامش، حيت لي سوسيتي تيشوفوا شنو اللي خدام لهم سكو لا فالور اجوتي اللي غادي تزيد لهم انت ملي غيدخلوك مثلا كوم سالاري او لا. سينو راه غدوز معاهم واحد لا بيريود ديال ستاج يقولوا لك انه انت ما خدامش معاه. يعني الواحد يبقى يمشي مثلا يضبط داك الشيء اللي قرا، داك الشيء اللي قرا يديرو اجور يعني كومباتيبل مع لو مارشي، ويبقى شويه بشويه تانتيغرا في شي اونتربريز وصافي. هادشي اللي كاين. شكرا السي ابراهيم. هذه ملاحظه في محلها اللي قلتي دابا، ان كاين مشكل يعني في هذاك الشيء اللي كيتقرا ما بين هذاك الشيء اللي كاين في السوق. ولكن هذا ما كيعنيش اننا نبقى ان الطلبه يبقاو في هذا المشكل
ديما كيشوفوا فيه ضروري انهم يبحثوا لي ستاج دي كونتاكت لو ريزو. هذه مهمه بزاف ان بنادم يكون عنده الريزو ديالو كبير، يكون يعرف بزاف ديال الناس في هذاك الدومين اللي بغى اللي بغى يدخلو. يعني انت بغيتي انتريسي للسولير، انا خصك اخويا تدخل مع الناس ديال السولير فين ما شتي شي واحد، عوض ما تبقى تاجوتي الناس اللي ما صالحين حتى حاجه في فيسبوك، بقى تاجوت غير الناس اللي في الدومين ديالك. كل مره غتاخذ شي معلومه مزيانه. معنا السي جليل، ليكسبير ديال ليفيكاسيتي انرجيتيك، ياك سي عبد الجليل اللي كنعرف هذا. آه، مرحبا السي عبد الجليل. عبد الجليل غني عن التعريف، غادي نخليه هو اللي يقدم لينا راسو، وعاد نكملوا. لك الكلمه سي عبد الجليل. مرحبا سي جواد، السلام عليكم جميعا. معكم عبد الجليل الزرقاني. ما نقولش خبير، ولكن تنخدم في النجاعة الطاقية. انا كنجي قبل السي جواد، انا كنمشي عند الشركات تنديرو الدراسة ديال لي فاكتور الكتريك، لي فاكتور ديال كاع لي زينيرجي اللي عندهم، فيول، غازوال، وتنحاولوا نعطيهم ان بلان داكسيون باش يمينيميزيو لا كونسوماسيون. وبارمي لي زاكسيون اللي كنعطيهم هما السولير، سواء الفوتوفولتايك سواء البومباج سولير. والسي جواد تبارك الله الخبير ديالنا في هذا المجال هذا، وشكرا. مرحبا السي عبد الجليل. حتى واحد ما خبير اخويا، كلنا كملنا الحمد لله كنتعلموا. بالنسبه للاخوان اللي معنا في اللايف، اللي عنده شي سؤال الاخوان يحاولوا يحطوا في كومونتير، باش يحاولوا يجاوبوكم. انا نستغل الفرصه نسول السي عبد الجليل. كنا وابراهيم سولت السي ابراهيم على المشكل ديال الطلبه اللي كيكونوا اورينتي للدومين ديال لينيرجي سولير، كيكون عندهم مشكل ما كيعرفوش فريمون اشنو غيديروا، اشنو بغا الشغل، داكشي اللي كيقراو واش غينعاونوهم باش يخدموا ولا لا. بالنسبه لك انت بيان سور كنتي طالب، داك لو باساج ديالك من طالب لواحد خدام اللي دخل الحرفه، شنو كتنصحهم السي بجلي؟ اول حاجه النصيحه الاولى هو الواحد ملي كيقرا، ملي كياخذ ديبلوم، بالنسبه لي هذاك الدبلوم راه غير واحد لاكلي، واحد المفتاح باش يدخل للشركه. وخاص هو اول حاجه في راسو يكون في دماغه اشنو باغي يدير. راه ماشي هما المجال اللي داير به ولا البيئه اللي داير به هي اللي غتقول لي اشنو غدير. خاصو هو يعرف اشنو خاصو يدير، وهذيك الفكره اللي خاصو غيدير يقدر يبدا في حاجه ماشي ما باغيهاش، ومع الوقت غيبقى طونك داكشي اللي باغي يديرو عارفه في دماغه غيوصل ليه. انا في الاول كنت خدام، خديت الدبلوم في الكترو تكنيك وخدام الكتريسيان. مي في دماغي انا الالكتريسيان هذيك لا فونكسيون ما كانتش في دماغي. انا في دماغي كنت باغي نولي فورماتور، ما عرفتش كيفاش غنولي فورماتور، مي في دماغي خاصني باغي ندير لو بارطاج. ما غنخدم تقريبا في اواخر 95، ما غندخل لو دومين دو فورماسيون حتى 2012. خاص غير في دماغك دير اشنو باغي دير. ملي غتكون خدام راه دماغك غيوصلك، راه تبارك الله هذا السيرفو ديالنا حنا راه خطير، غيوصلك اشنو باغي. الا ما عرفتش شنو غدير غتبقى دير داكشي اللي باغي الاخرين دير تو سامبلومون. اي بون كوراج. شكرا سي عبد الجليل. هذه فكره مهمه بزاف. يعني داكشي اللي بغيتي لراسك هو اللي غادي توصل. يعني في راسك ان غادي تبقى سالاريي، راه غتبقى سالاريي في راسك، غتكون ان اونتربرونور، غتبقى اونتربرونور. يعني اون فوا كتفيكسي ان اوبجيكتيف، راه غادي توصلوا بيان سور الى خدمتي. دونك نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو الطاقه الشمسيه. نطرح لكم شي سؤال. هو الطاقه الشمسيه في المغرب، هذا لو مارشي ديال لينيرجي سولير في المغرب كلشي كيهضر عليه دابا، فيه بزاف ديال المشاكل وفيه بزاف ديال لي زوبورتونيتي حتى هما. اشنو بان لكم انتم في هذا السوق دابا؟ واش السوق عامر ولا خاوي؟ نبدا بالسي ابراهيم. سي جواد، هذا السؤال راه خاصو محاضرة بوحدو.
اخويا، غير باش مسخك الله اخويا، باش مسخك الله. اش نقول لك؟ يعني الدومين ديال السولير في المغرب فيه لانفورميل وصافي. يعني الدومين باقي ما منظمش، ماشي مثلا بحال الدومين ديال الالكتريسيتي. مازال كتلقى فيه مثلا هابيليتاسيون، يعني ودوك اش كيتسمى، فوالا، يعني بحال لي دي زابيليتاسيون زوتوريزاسيون. الكتريك باش لي فوالا زاغريمون، يعني لي زاغريمون صافي. لي زاغريموا. يعني هذه لاكتيفيتي ما غاديش يديرها اي واحد، خاصو يدير شي واحد دوز فيها فورماسيون، عنده مثلا تيل ماتيريال ولا نفس الشيء. دابا بالنسبه للسولير نورمالمون خاصو يكون فيه، لكن دابا هو مطلق لاي واحد، اللي عارف واللي ما عارفش. سكيت في دابا كتلقى مثلا دي كليون عنده واحد الصوره ما هياش على فوالا لي سيستيم سولير. علاش؟ حيت واحد ما عنده علاقه بالدومين، ما قرا عليه حتى حاجه، جا سمع الناس خدامين في الطاقه الشمسيه حتى هو دخل، وفوالا وبقى تيخلي موفيز ريبيوتاسيون على الدوم، على لي سوليسيون سولير بارابور مثلا او سوليسيون تراديسيونيل. سورت مثلا في هادشي ديال الفلاحه، تيقول لك فلاح انا الطاقه صافي ما بغيتهاش، تنفضل مثلا يخدم موتور او لا. وفوالا يعني بالنسبه لهذا الشيء، بالنسبه لي زانستالاسيون، ما بالنسبه لامبورطاسيون ديالو ما كاين لا مراقبه لا والو. ايوا المهم الله يدير شي تاواد الخير وصافي. شكرا سي ابراهيم. سي عبد الجليل. انا بالنسبه ليا كيبان ليا السولير بحال اي حاجه جديده في البلاد. اي حاجه كتبدا جديده كيكون فيها اللي عارف واللي ما عارفش، والسمسار والتخليطه والروينه نايضه. الواحد اللي كيكون مخشي في هذا بحال الميدان الجديد خاصو يصبر ويحاول يلقى واحد الطريق ويبقى شاد في الكلمه ديالو. من بعد راه كلشي غيتصفى. حتى في النجاعه الطاقيه عشنا نفس الشيء. دابا راه السي جواد راه عارف واحد السنه 4 سنين هذه كانت مخلطه الروينه، الى درجه انه كنا كنمشيو عند الشركه كيقول لك واش عندي 40 واحد 20 واحد 30 واحد كذبوا عليا كذبوا عليا كذبوا عليا. دابا والحمد لله في هذا الاول ديال العام هو خرج قانون كيفرض على الشركات اللي كيخدموا في الشيء ديال النجاعه الطاقيه خص يكون عندهم واحد لاغريمون. وذاك لاغريمون ما ياخذش اي واحد، خاص تكون على الاقل درتي واحد لوديت في العام، وخاص تكون عندك الناس والماتيريال باش تخدم. يعني ما كنتيش موجد راسك غتجي غتحصل، خاصك 3 سنين باش توجد لاغريمون. الوغ الا كنتي خدام ومقاد وغادي عارف طريقك غادي توصل ليه. الحاجه الثانيه هو بالنسبه للشركات كنقول المتوسطه والكبيره. دابا كاين واحد القضيه جديده في المغرب اللي خاصنا نحضروا معاها، ما عرفتش واش بزاف الناس عارفينها. هو ولاو شركات كتسموا لي زيسكو، ولا بزاف الشركات دخلوا للمغرب ولاو كيجيو يمشيو عند الكليان يقولوا لي حنا غادي نشوف ما تخلص حتى ريال نتاعك، غنجيبوا لك حنا لانستالاسيون، نجيبوا لك لي بان، ونجيبوا لك لوندير، ونجيبوا لك كل شيء اللي بغيتي. هذاك الشيء اللي غتربح من الفاكتور غتقسموا معنا مده 5 سنين، ولا عطينا واحد 30% منه ولا على حساب. هادو راه ماشي غيهرسوا السوق، راه غير يجيبوا السوق بالنسبه للشركات، بالنسبه للمارشيات الكبار. انا بالنسبه للصغار، بالنسبه لي انا الا كنتي عارف اش كدير وشاد طريقك، واخا الله ما يخربقوا الاخرين، انت راه غادي تبقى المعقول، في الاخر الكلمه غتبقى الناس اللي عندهم المعقول. شكرا السي عبد الجليل على هذه المعلومه. اكزاكتومون كما اي حاجه جديده راه هكا غادي تكون بحال لي تيليبوتيك. كاينه تيليبوتيك كلشي غيدير تيليبوتيك. شي واحد اللي عنده الشكا راه غير كيسمع شي مارشي جديد راه غادي يمشي ليه، ولكن ان سيغتان مومون راه كيتستابيليزا لو مارشي، حيت هادوك اللي ما عارفينش غير كيديروا دي بروجي اللي فاشلين، ومن بعد حتى واحد ما كيجيش ليه. انا بدات من 2013 وانا في الدومين، بزاف ديال الناس اللي كنت كنعرف دي زونتربريز اللي كنت كنعرف خدامين غير عشوائيا، وما كاين لا نورم لا حتى حاجه، وكينصبوا على الناس ما بقاوش دابا. وبقاو غير هذوك الناس اللي عندهم واحد لو مينيموم ديال لا كاليتي ولا ديال لو سيريو، هما اللي كيبقاو. واش كيفو كيخرجوا ناس جداد وكيمشيو، هذا هو السوق. ولا ان سيغتان مومون بيان سور
غتستابيليزا القضيه، غيكونوا دي لوا، غيكونوا بزاف ديال الحوايج. داكشي علاش انا البارح ناقشنا هذه القضيه، ان هذيك لا لوا ديال لانجيكسيون هي اللي غتمكن لينا باش نكونتروليو شويه ان بو لو مارشي. حيت باش تنجيكتي الريزو الكتريك خصك دي الكتريسيان اغريير، خصك الماتيريال دو بون كاليتي، خصك بزاف ديال لي كريتير باش يكون عندك لاكسي للريزو. يعني فاش غتكون هذه القضيه جو كخوا غيتاميليورا المارشي شويه، ونتمناو بيان سور نتمناو خير ان شاء الله. بالنسبه يا اون كيستيون ديال او نيفو ديال لي باتري، لي سيرتيفيكاسيتي، لا فيابيليتي، لي مارك. هو ما غاديش نهضروا لي مارك هنا، مي لي زابليكاسيون ديال لي باتري مع لي مارك، بويسك الناس ديال ليفيكاسيتي انرجيتيك الا جبدنا لي باتري الناس ديال ليفيكاسيتي انرجيتيك كنهضروا بزاف على لي باتري دو كومبونساسيون ديال لينرجي رياكتيف. نخليو السي الجليل يعطينا شي نبدا على لي باتري دو كومبونساسيون ديال لينرجي رياكتيف. مرحبا. بالنسبه لهاد النقطه مهمه بزاف، وقليل ديال الشركات اللي كيكونوا عارفينها. غالبا كنلقاو واحد 90% ما عارفش هاد القضيه ديال لا كومبونساسيون، كيسمعوا كوسفي واحد كوسفي ولكن ما عارفينش شنو منين جايه. هي بالنسبه اللي هضرنا على لي ماشين تورنونت، لي موتور، سيرتو لي موتور الكتريك ولي ترانسفورماتور، اي حاجه فيها ان سيركوي مانيتيك الكونسوم دو تيب دينيرجي. اللي خدينا مثلا الموتور تري فازي، الموتور اسينكرون تري فازي عادي، الكونسوم دو تيب دينيرجي. كاين الانرجي اكتيف هي اللي كدوز فيا الغوندومون ديال الموتور، كتعطينا لو كوبل ميكانيك، هذيك لا روتاسيون ديال لو موتور. كاين لا دوزيام انرجي هي الانرجي رياكتيف، هي اللي كيحتاجها الموتور هو بنفسه، كياكلها هو في الشو مانيتيك، في السيركوماتيك ديالو، باش كيدير داك الشو مانيتيك باش ممكن الموتور يدير لا روتاسيون ديالو. بالنسبه لكاع لي ديستريبيتور اللي كاينين في العالم ماشي غير في المغرب، كيعطيك واحد 20% من لا بويسونس اكتيف، يعني كوم انرجي رياكتيف باش تكونسوميها انت فابور. يعني الا فتي ديك 20% كتخلص. داكشي علاش في المغرب كيقول لك كوسفي، اللي هو الفاكتور دو بويسونس خاصو يكون كبر من 0.8. 0.8 يعني يعطيك 20%، هبط تحت 0.8 غير 0.79 كتخلص هذيك 1% اللي زدتيك تخلصها بالانرجي بسميتو بالدوبل ديال لو بري. يعني بالنسبه لي انا اللي عندي اون انتربريز وعندي كوس في 0.8، صافي داك كنكونسومي 20% دو مون بوزون انرجي رياكتيف كنكونسومها من لو ريزو. اشنو خاصني ندير؟ كنشري ان ارموار دو كومبونساسيون اللي فيه دي كاباسيتي، ولي كاباسيتي كيعطونا لينيرجي رياكتيف. كنانستاليها بيان سور سوفون ان ديمونسيونمون غالبا خص انا اناليز دو ريزو باش نعرف لا كونسوماسيون ريال عندي ديال لينيرجي رياكتيف. يعني فاش كندير لارموار عندي كيولي هو كيعطيني ديك لينيرجي اللي محتاجها، كنبقاش ناخذها من لو ريزو. دونك اول حاجه كنطلع من لو كوسفي ديالي، وثاني حاجه هو ممكن لا بويسونس سوسكريت، ديك لا بويسونس اللي كنكري من عند لو فورنيسور ممكن هبطها باغ لا سويت، حيت كوسفي ملي كيطلع كتهبط لي لا بويسونس ابلي ديالي، ممكن هبط لا بويسونس سوسكريت، كون نربح في جوج الحوايج. لك الكلمه. محيد الميكرو. كنشكرك اسير جليل على هذه الاضافه وعلى هذا التوضيح على لي باتري دو كومبونساسيون ديال لينرجي رياكتيف، وكاع الناس اللي انتريسي ليفيكاسيتي انرجيتيك في الاندستري. هذا التيرم ديال الكومبونساسيون ديال الانرجي راه ضروري ديال انكم تعرفوه. نرجعوا للسي ابراهيم، بويسك كانت واحد لا كيستيون على سميتو على لي باتري. دونك قسمناها عن ديال ليفيكاسيتي انرجيتيك
نهضروا دابا على الناس ديال لينيرجي سولير. دونك الا كنهضروا على لي باتري في لينيرجي سولير، واحد لو تيرم اللي كيقولوا بزاف ديال الناس، كاين واحد كتقول ليه دير لينيرجي سولير كيقول لك واش فيها لي باتري ولا ما فيهاش. الوغ السي ابراهيم يمكن تهضر لنا شويه على لي باتري في لينيرجي سولير، امتى كنستعملوهم، اشنو هي التكنولوجي اللي مزيانه، واشنو هو السيستيم اللي خصنا نلقاو فيه لي باتري. كان الكلمه السي ابراهيم. داكوغ. يعني بالنسبه للي سيستيم ديال الستوكاج بلي باتري كيتستعملوا في لي كا فاش مثلا ما عندناش شي سورس اخرى، يعني اللي نقدروا نخدموا بها في الوقيته فاش تحتاج مثلا حنا ليليكتريسيتي، بحال مثلا ان سيستيم سولير ليليكتريفيكاسيون مثلا ديال الدار مثلا، ولا ديال ان فيلاج. دون ستوكا تنحتاجو ان سيستيم ستوكاج. علاش؟ حيت لينيرجي سولير مثلا كتكون غير بوندو لا جورني، سكيفي خاصنا نستوكي واحد لو سوربلي باش تكونسوميه بوندو لا نوي. هنا انا فاش تيكون لي باتري اوبليغاتوار راه ما عندك ما دير، ضروري خاصك تستعملهم. لكن مثلا بارابور مثلا البري دو روفيان ديال الكيلووات اور بارابور مثلا ا دوطخ سيستيم باغ اكزومبل ديال لون غريد، تيكون سي ميو تكونسومي من عند لوينو على انك تاخذ تستعمل ان سيستيم ديال ستوكاج. حيت ديجا لا ديوغي دو في ديال لي باتري كتكون ليميتي مثلا بالنومبر ديال لي سيكل دو شارج دي شارج. لا ديوغي دو في ديال لي باتري كما قلنا كتكون ليميتي، و لو بري ديال لي باتري مازال طالع، سكيفي الكيلووات مثلا كيتقام لك مثلا بكثر من 4 دراهم 5 دراهم من الفوق. العكس مثلا عند لوينو باش كتشري تقريبا ب 1.7 بحال هكذاك. يعني سي ميو الناس اللي تيفكروا دير ان بروجي رونطابل، من الافضل انك ما تستعملش لي باتري الا كان اوبليغاتوار، يعني دون سيستيم ايزولي ما عندك حتى سورس اخرى. ولاو دابا تيبانوا دي سيستيم ديال ستوكاج كيتستعملوا في لي غروند انستالاسيون، يعني كتسمى لارج سكيل سولار سيستيم. هادو تقريبا كيتقاموا بشحال 6 دراهم، باردون 0.6. هادو تيستعملوا مثلا دي كونتونير تيكون فيه مثلا ان باك دو باتري سو فورم دو كونتونير. هادو بالنسبه لي غرون سيستيم اللي ولاو دابا كيتستعملوا فيهم لي باتري دوطخ تكنولوجي ماشي بلومب اسيد، كيتستعملوا دي باتري ليثيوم. سكيفي هادو اللي كيتستعملوا بالنسبه لي غرون سيستيم سولير اللي كنهضروا هنا بلي ميجاوات، هنا تيكون البري ديال كيلووات اور على بورتي. يعني تيكون حسن من انك دير اون سونطرال تيرميك كتولي كدير هذا مع السيستيم سولير مع ستوكاج، هنا غونطابل. لكن بلي سيستيم سولير اللي عندنا هنا مثلا في المغرب باش تستعمل لي باتري مثلا ديال بلومب دي كونسي. لك الكلمه السي. شكرا السي ابراهيم. اكزاكتومون دونك لي باتري كنستعملوهم في لي سيت ايزولي سي يا با داكسي على الالكتريسيتي، يعني في دي سيستيم اوتونوم اللي ما عندكش ان سيستيم اللي كابابل يستابيليزيك لو كورون لا طونسيون لو سيستيم ديالك. حيت لي باتري قبل ما يكونوا دي سيستيم دو ستوكاج هما دي سيستيم دي ستابيليزاتور دو بويسونس عندك في لو سيستيم ديالك. المشكل ديال لي بانو سولير ان لا بويسونس اللي فاريابل، il dépend de l'irradiation. إلا ما عندكش لو ريزو ضروري خصك لي باتري باش ستابيليزي ديجا هذيك لا بويسونس اللي فاريابل في النيفو ديال لي بانو سولير. بالنسبه لي تكنولوجي خص يكون دي باتري ا دي شارج لون، ماشي لي باتري ديال الطوموبيلات، لي باتري ا دي شارج لون. بالنسبه لي باتري او بلون فيهم لي باتري اجيل، لي باتري ا جي ام والالكتروليت ليكيد. كل واحد عنده لي زافونتاج و لي زانكونفينيون ديالو. غير اللي خصكم تردوا ليه البال راه اون فوا تكون لانستالاسيون عندها لاكسي للريزو، راه لو ستوكاج ما كيبقاش رونطابل، لي باتري ما كيبقاش رونطابل. يعني حاولوا لي باتري ديرهم غير لي انستالاسيون اللي ما فيهمش الريزو. داكوغ. عندنا واحد لا كيستيون هنا للسي عبد الجليل قال لك واش ليطا كتسول واش قال لك bonsoir à tous, jusqu'à où le gouvernement soutient le peuple dans le cadre de la politique efficacité énergétique. هذه ديالك السي عبد الجليل.
Alors, Micha, tu me prêtes à saut. Alors, donc, je l'ai مشات ليه la connexion برجع ونرجع à la question de l'efficacité énergétique. Il y a une question ديال السي محمد هنا. S'il vous plaît, des informations sur les variateurs de vitesse, surtout le pompage solaire. laquelle كلمة سي إبراهيم على les variateurs de vitesse le pompage solaire. عطونا علاش كنستعملوا لي فارياتور دو بومباج سولير، شنو هما لي كاركتيرستيك، المهم ماكسيموم دانفورماسيون على لي بومباج سولير باش ما نسخك الله اخويا. هما انديلو ça veut dire يعني conversion courant DC كان السوق ويلا سي بوسيبل انك تعاود من الاول حيت ما كانش كان الميكرون ديزاكتيفي. يلا خدم سا مارش. بالنسبه لي فارياتور اللي كيتستعملوا في البومباج سولير هما يعني عندهم فونكسيوناليتي الاولى هي انه انديلور وتخدم فارياتور دو فريكونس اللي في الاندستري. يعني هما تيكونوا اون جينيرال فارياتور دو فريكونس تيكون في الاندستري تيزيدوا فيه واحد ان الغوريثم من الداخل يعني اللي كتسمى فونكسيوناليتي ام بي بي تي باش تيولي ياخذ لك لو ماكسيموم بوسيبل من السيستم سولير. بالنسبه لي كومبوزون انترن تيكون فيه يعني ديجا برانسيب دو فونكسيونمون ديالو سي كو في لاندستري تيدخل ان كورون التيرناتيف رودريسور تيولي ان كورون دي سي من بعد تيدوز على البارتي ديال لونديلاسيون. بالنسبه لابليكاسيون ديال الباج سولير في ان اونطري ديال دي سي، لكن كتبقى عندك بوسيبيليتي انك تقضي من لونطري اسي ديالو. وهنا عندك واحد لافونتاج ملي كتراكوردي في البارتي اسي ديالو سي كو ما تيكونش عندك المشكل الا قلبتي البولاريتي. علاش؟ حيت غيدير لك على البارتي رودريسور. اما الا دخلتي مثلا في لونطري ديال دي سي وقلبتي البولاريتي يعني غيتحرك لونديلو. فوالا تيدوز البارتي ديال لونديلاسيون تيبقى يفاري لك لا فريكونس على حساب لا بويسونس ديسپونيبل من لو شون فوتوفولتايك ديالك. يعني باش كوم ريزومي لي كومبوزون اللي تيكون فيه يعني في بارتي ديال لودريسمون تيكون يعني بون دو ديود. من بعد تيدوز سميتو لا بارتي تيكون فيها دي كاباسيتي يعني بالنسبه للفلتراسيون. عاد تيدوز البارتي ديال لونديلاسيون لا. وبالنسبه لي فارياتور اللي كيتعملوا في البومباج تيكون فيه ديجا مثلا دي بروتيكسيون انتيغري بحال مونك دو فاز ولا سيرشارج ولا مثلا مارش سيك ولا مثلا فونكسيون افيبل فريكونس. كامل هادشي تيكون مثلا بروغرامابل في لونديلور ديالك. يعني ما كتبقاش تحتاج مثلا ديجا دي بروتيكسيون تستعملهم معاه. سينو الا في لوكا فاش تيكون عندك دو بومب هنا مثلا فاش تكون عندك دو بومب وحده كتبروغرامي الفارياتور باش يبروتيجيها وكتبقى لا بومب الاخرى هي اللي كدير لها لي بروتيكسيون ديالها بحال مثلا لي ديجينكتور موتور اون جينيرال. هاد لي دو بومب واش سمح لي سي ابراهيم هاد لي دو بومب واش كيخدموا بمره ولا كل وحده بوحدها؟ ممكن كل وحده تخدمها بوحدها وممكن تخدمهم بجوج في نفس الوقت.
لكن عندك ضروري ملي تبغي تخدمهم بجوج توقف السيستم ديالك، توقف الفارياتور، تراكور ديالو بومب بجوج عاد ديماري. يعني ما تكونش ديجا وحده خدامه وتجي تبغي تدخل بومب وحده اخرى كما تنقولوا، حيت غيكون عندك ان ابل كورون كبير يقدر يندوماجي لك لونديلو سينو يافيشي ان نيرو او لا. القضيه ديال جوج لي بومب، يعني الا كان سوفيزامون دو بويسونس او نيفو ديال لو شون فوتوفولتايك، الا افترضنا ان مثلا حنا في الصباح علاش سوفيزامون ديال لا بويسونس، واش شنو غيكون المشكل هنا الا خدمهم لي كليون بجوج؟ في الصباح ماشي بالضروره في الصباح، ولكن في الوقيته اللي ما عندناش سوفيزامون دو بويسونس باش يخدموا بجوج. يعني الا كانت كل وحده فيهم كتخدم ب 5 كيلو وات باغ اكزومبل، ولكن الشو فوتوفولتايك يلاه كيعطينا 4 كيلو وات، وجوج لي بومب لو كلي بجوج. في هذا لوكا يعني دو كونسي، حيت مثلا 2 كيلو وات، مثلا واحد لابومب مثلا ديال 5 كيلو وات غتكون نورمالمون في لا فريكونس ديالو غتكون فريكونس هابطه، سكيفي يعني ديجا بالنسبه لي بومب ما تخدمش مثلا على اقل من 30 هرتز، سكيفي انت كتشوف على حسب لو بوزوان ديالك هو اللي تيحكم، وكتشوف عاوتاني تبروتيجي وتحاول ان لا بومب تخدم في يعني داكشي اللي نومينال ديالها او نيفو ديال لا فريكونس ولا ديال لا طونسيون. يعني الا شفتي مثلا راسك ديجا عندك واحد لا بويسونس صغيره سي ميو تخدم وحده ما تخدموش بجوج. يعني هنا هاد لا بوسيبيليتي بالنسبه للناس اللي كيسمعونا انك ديماري جوج بلي بومب في مره، راه خص تكون سوفيزامون دو بويسونس اللي تقدر تخدم لك هاد لي دو بومب بمره، ماشي غتعطيهم واحد الشون فوالا فوتوفولتايك يقدر يخدم لك وحده وتسنى وتسنى سميتو، وتسنى ان لي بومب يخدموا بجوج. داكوغ. شكرا السي غنعطينا ابراهيم. اني سمح لي سي جواد واحد الاضافه اخرى بالنسبه للسيستم دو بومباج. مثلا فاش كتكون عندك لا بويسونس كبيره يعني تيكون عندك واحد الشون فوتوفولتايك باغ اكزومبل بالنسبه لا بومبات ايمرجي كتكون 30 كيلو، يعني مثلا و كتسيغ دومون سي لو شون فوتوفولتايك مثلا ب 30% ولا 50%، يعني كتجي هنا في وسط النهار تيكون عندك واحد لو سيغ بلي اللي كافي باش انك تخدم به حتى ديك لا بومب دو سيرفاس. حيت ديجا لي بومب دو سيرفاس مثلا ما كيفوتوش 10 دخيل بحال هكذاك، يعني داك لو سيغ بلي تقدر تخدم حتى واحد لا بومب اخرى، يعني باش تبروفيتي لو ماكسيموم من لو شون فوتوفولتايك. ميرسي بوكو السي ابراهيم. يعني نوتر كيستيون، بالنسبه للناس اللي كيحطوا لي كيستيون في كومونتير راه غاديين وكل واحد بواحد. داكوغ. الوغ كاينه لا كيستيون ديال السي ازاوي، قال لك اليوم كنصنع على لوحات شمسيه بشراء المواد الادوات الاوليه. والا عندك لا ماتيغ بروميير بيان سور سي بوسيبل اخويا، ولكن خصك لا شين دو برودكسيون، خصك لي ماشين ديال لاسومبلاج اي تو. دايوغ راه كاينين دي زونتربريز في المغرب اللي كيديروا ديجا هاد القضيه. بيان سور كلشي ممكن اخويا، دونك خص يكون غير الفلوس. تمشي لالماني يبيعوا لك لي ماشين على حسب شنو بغيتي، واش بغيتي لي ماشين اللي كيتقاد لي سيلول، واش بغيتي لي ماشين اللي باش دير لاسومبلاج ديال لي موديول وتجيب لي لا ماتيغ بروميير. دونك وي سي بوسيبل. بيان سور خص غير كل ماتيغ بروميير ويكون لي ماشين اللي يقادو هاد الشيء. Une autre question, وقيلا هذه au niveau ديال الفارياتور دو فيتيس. قال لك هذا السي ابراهيم واش لي فارياتور فيهم لو رولي نيفو انتيغري؟ ديزافونتاج ديال لي فارياتور لا مارك و شنو كتعطي، يعني كاينين دي مارك ديال لي زونديلور اللي فيهم ادوبسيون ديال رولي دو نيفو، وكاينين اللي ما فيهمش، يعني ديما كتكونسلتي الفابريكون ولا تيقول لك واش فيه ولا ما فيهش. يعني هذه اوبسيون، ماشي في كاع في لي فارياتور يمكن تلقى اللي فيهم السي احمد ولا ما تلقاش.
شتي واش عباره ريبون على كيستيون دي سيت ابريمي والله ما عقلت عليها اخويا ما نجاوبك مرحبا غير عاود كتب لا كيستيون هذا عنده شي مشكل في شي بومب سي ابراهيم قال لك السلام عليكم بنا طاقه شمسيه ولكن الماء طالع ناقص حاول تعطينا السيستيم لو سيستيم ديالك شحال من بانو فيه شحال عندك فلاش ام تي شي معلومات على لو سيستيم ديالك باش يمكن لينا نقول لك واش فينا هو المشكل ما غاديش نعرفو سينو غدير لينا خويا شي غدا ومن بعد الكورونا ونجيو اخويا انا والسي ابراهيم ونشوفوا هذاك الشيء وذبح لينا شي معزه. Alors, c'est Abdeljalil a une question là. Est-ce qu'on peut arrêter la production photovoltaïque le jour de l'arrêt de l'entreprise? Alors, donc, أنا نقول الفكرة ديال السي إبراهيم ونعطيك الكلمة صافي. بالنسبة ça dépend déjà le système اللي عندك السي عبدالجليل. Donc, إلا كنت entreprise يعني يمكن نهضروا هنا على une installation raccordée au réseau. إلا كنهضروا في المغرب actuellement كنهضروا على les installations à autoconsommation. يعني شنو هي autoconsommation؟ يعني عندك un limiteur d'injection. يعني la variation de la courbe de la production, il dépend de la courbe de la charge, يعني de la consommation. إلا عندك zéro في la consommation, le variateur l'onduleur ديالك غيعطيك zéro في la sortie ديالك حتى هو كيحبس l'installation. يعني suffisable هاد القضية في لو كا ديال لي انستالاسيون اوتو كونسوماسيون. اما لا عندك ما عندناش هذه القضيه في المغرب ان لي انستالاسيون دو لا فونت ديال الالكتريسيتي لا عندك لا فونت ما عندكش الربح اصلا انك تحبسها. لكن في لو كا انك فاش كدير اون انستالاسيون اوتو كونسوماسيون راه خصك دير ان ليميتور دانجيكسيون راه الليميتور يوقف الانستالاسيون اون فوا لا كونسوماسيون كتساوي زيرو. شنو بان لك السي ابراهيم؟ انا من جهتي نفس الشيء اللي بان لي يعني جو بونس انا تهضر على السيستيم ديال لونغ راكوردو ريزو باسكو في كما قلتي الا عندنا السيستيم ديال ليميتاسيون دانجيكسيون راه ديجا لا بويسونس ديال السيستيم السولير غتهبط بوحدها ولا غيوقف لونديلو سي ما عندوش ناس يقدر يوقف راسو يعني سواء يقطع من جهه لو شون فوتوفولتايك ولا يقطع لا بارتي ديال الاسي يعني افون لونديلو. Il y a une question ديال Atlas Power قال لك السلام عليكم pour les collègues qui ont expérience les pompes émergées il peut-être la cause ديال la corrosion يعني الصداع ديال les pompes au niveau ديال الكراكاس ديال الموتور ديال la pompe après 2 mois de démarrage. Je crois, peut-être c'est la qualité, le choix de la qualité de la pompe, de la matière fine, en acier, la qualité de l'acier, l'inox, inox de qualité ou là, ou parfois qu'il y a un مشكل في الماء فيه جوج ديال لي بارتي واحد لا بارتي ديال الكركير اللي ديال الكالسيوم ايتو وكاين واحد لا بارتي ديال لا بارتي كوريزيف لي في كوريزيف ديال الماء النيترات انسي دو سويت. يعني هاد لا بارتي هذا كيدخل في لا كاليتي ديال الماء. يعني الا كان هاد لي مينيرال اللي كيديروا لك لا كوريزيف كثار بزاف في هذيك البلاصه كيكون لاطاك ديال كبير على لا بومب ديالك. دونك من الاحسن انك تحاول تاخذ شي بومب اللي سوبورتي هذاك لي في كوريزيف اللي كبير ديال الماء وتاخذ بيان سور يعني هنا خصك تاخذ شي كاليتي اللي مزيانه. سي ابراهيم بالنسبه للشوا ديال لا بومب كناخذ فيه بعين الاعتبار الكاليتي ديال ديك الفلويد اللي غنستعملو فيه ياك و فريمون هاد لا كيستيون سي مي يشوف لي زيكسبير في لي بومب هما اللي يقدروا يجاوبوا. فوالا دونك حنا ما كايناش سميه سي اطلس باور. حنا راه جاوبناك داك الشيء اللي علم علينا الله ولكن حاول انت تقلب من جهتك الى عندك شي سميتو قال لك اطلس باور قال لك البروبليم كيكون غير في لو موتور داكوغ
جو كخوا خصك تفيريفي ميم لا تمبيراتور ديال الماء ولا تمبيراتور ديال الموتور ديالك كيما كيسخن، حيت اون فوا كيسخن كتوبتيميزي اوسي هاد لو بروبليم. Une question, je crois, au niveau les variateurs, il faut inverser les deux faces. خصنا جملة مفيدة السي أحمد، جملة مفيدة باش نفهموا شنو بغيتي بالضبط. Voilà, voilà, chez Boshiba, la réponse, les deux pompes montées en parallèle, c'est bon déjà fait, d'accord, merci. لكن فاش كديروا نبدا اون باراليل راه كل وحده ضروري دير لها لي بروتيكسيون ديالها، يعني كل وحده كدير ديجانكتور الموتور ديالها. فوالا ولا وحده الكبيره كيبروتيجيها، وحده كيبروتيجيها لو فارياتور، وحده كيبروتيجيها الديجونكتور موتور، ولكن الا كانوا غيخدموا بمره خص كل وحده دير لها بروتيكسيون ديالها. يعني الفارياتور ما كيبقاش يبروتيجي لك لابومب. هذه ملاحظه مهمه بزاف بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا اون باراليل، يعني يخدموا بمره. يعني خصك ديجا الاولى بعدا خص تكون عندك لا سوفيزامون دو بويسونس، يعني تا تكون الشمس مزيانه، يعني لو شو فوتوفولتيك يعطيك الماء يعطيك سوفيزامون دو بويسونس باش يخدموا جوج لي بومب ديجا. والفارياتور خص يكون ديمونسيوني ديجا في لا بويسونس ديالو باش يخدم هذوك جوج لي بومب، وما كيبقاوش حيت لو فارياتور غيديمونسيونا على بحال لو دوبل ديال لا بويسونس، يتبارامترا على لو دوبل ديال لا بويسونس ديال هذوك لي بومب. الوغ هنا ما كيبقاش يبروتيجي لك هذوك لي موتور اللي عندك، يعني كل واحد خصك دير ليه لا بروتيكسيون ديالك. شكرا السي ابراهيم على هاد الملاحظه. Ayoub قال لك les onduleurs d'injection 3 phases, il limite sur la phase le plus moins ampérage. Est-ce qu'il y a une solution, par exemple, ampère L1 ou 10 ampères L2 ou comme ça ampère L3. شنو بان لك في هذه الكيستيون السي ابراهيم؟ قال لك مثلا لوندولور لا كيستيون ديال ايوب ما يكيليبريش ما بين لي فاز، داكوغ. يعني هو بحال الا يشوف مثلا واحد لا فاز يبقى انجيكتي فيها 20 امبير، وواحد لا فاز 5، واحد لا فاز 20. شنو بان لك في هذا الشيء؟ نو هنا السمارت متر ديجا هو اللي كياخذ لي ميزور ديال سميتو ديال لا كونسوماسيون ديالو، هو كيخدم بالاسطون فيكتوريال ديال لي فاز كاملين. باسكو في لونديلر تيولي يعطي لا فاز على حساب لا دوموند، ثاني ماشي لونديلر هو اللي كيبوزي على لا فاز شحال من امبير. داكور فوالا. كما قال سي ابراهيم ديجا الحاجه اللي خصك تعرفها ان في لي زوندولور راكور دي اوريزون في لانجيكسيون ديالهم ما كيكونتروليوش لا شارج هما. سي فغي يمكن في لا بارتي دو ليميتاسيون انك تليميتي لانجيكسيون في هاد الوكاله بغيتي ما بغيتش ديباسي واحد لا بويسونس، ولكن راه في لانجيكسيون ديالو راه هو ديما كيكيليبري لي فاز. يعني ماشي انت غتمشي لوندولور تقول ليه ما كري ان ديزيكيليبر، ولكن انت اللي خصك في الاصل ان في الريزو ديالك يكون لي شارج ايكيليبري. باش انت تعطي واحد لا شارج تعطي واحد لا بويسونس كبيره، واحد لا شارج بويسونس صغيره. بالاحسن ان لي فاز ديالك يكونوا ايكيليبري. هذا المشكل كيكون في لي زانستالاسيون مثلا فيلا اللي عندها مكانه بري فازي، وكيولي كيقسم هذوك لي فاز على لي زيتاج، كيكون واحد الطاج اللي فيه الامبيراج طالع بزاف وواحد الامبيراج اللي هنا. في هذه الحاله في ليميتاسيون دانجيكسيون وي سي فري انه كيكون عندك مشكل، حيت واحد لا شارج اذا انجيكتي في واحد لا فاز وواحد الامبيراج اللي انت ما محتاجوش، ولكن ما عندكش لا سوليسيون، حيت فوق اصل لو سيستيم اللي نورمال راه غيكون عندك ان كونتور تري فازي بي ديريكسيونيل اللي غيحسب لك بو امبورط شحال كتكونسومي انت في لي فاز، راه كتستافد من هذيك لينيرجي اللي عندك. سينو يمكن دير دي زوندولور في كل فاز، ولكن في هذه الحاله غتطيح لك الانستالاسيون غاليه. بس ابراهيم
السي جواد، بالنسبه لي زونديلور اللي كيتستعملوا في لونغ ماشي هما بحال لي زونديلور ديال البومباج. لي زونديلور ديال البومباج تيكون عندك تريفازي ايكيليبري، لكن بالنسبه لي زونديلور اللي كيستعملوا في الاكوردي اوريزو تيكون تا مثلا بالنسبه للشارج في واحد الفاز تيولي يقدر يعطي مثلا 20 امبير فهذا، دي امبير فهذا. يعني لونديلور ماشي هو اللي تي امبوزي سميتو هذاك لو كورون على حساب لا شارج. الا عندك لا شارج بزاف في هاد الفاز راه تولي مثلا تعطي واحد لابارتي مثلا عندك 20 10 10 تولي كل فاز تعطي هذاك الشيء اللي محتاج. ماشي بالضروره خاص يكون عند ان سيستيم ايكيليبري مثلا باش نجيو حنا لونديلور نقول له اعطينا غير 20 هنا. حنا اصلا باغ فور داكشي ناتوريل كيدار. عندي 10 هنا لونديلور تولي ديبيتي ليا 10 هنا، خاصني 20 هنا تولي ديبيتي ليا 20 في هاد لافاز. داكشي هو تيشوف لا كونسوماسيون شحال كتكونسومي، فهمتيني؟ يعني تيقرا لا بويسونس ومن بعد تولي يعطيك داك الشيء اللي كتكونسوم. يعني لا بروتيكسيون ديال لونديلور كتولي كتساوي او لا اقل من كتساوي ولا اقل من داك الشيء اللي كتكونسومي انت. وبالنسبه للامبيراج راه ماشي بالضروري يعطيك مثلا محتاج انت مثلا 20 كيلو وات هو غيعطيك مثلا 40 امبير. ماشي بالضروره يعطيك 40 امبير غيفرقها مثلا على لي فاز كاملين، يعني بالتساوي كيعطي لكل فاز داك الشيء اللي كتحتاج كل واحد. وماشي بالضروره يكون عندك équilibré ولا يعني بحال دوك اللي باغي يطلعوا ديال البومباج سولار. D'accord, شكرا السي إبراهيم. Il y a une autre question من عند سي جليل. Le prix du kilowattheure avoisin de 9600 dirhams. ما فهمتش اخويا هاد لا كيستيون سي إبراهيم، واش فهمتي هاد لا كيستيون ديال سي جليل؟ البخي يعني نقدروا نقولوا هذيك 9600 درهم هي ديال البخي ديال الانستالاسيون تقريبا، يعني بشحال كيتانستال الكيلو وات. اما بالنسبه للكيلو وات اور ماشي هذاك هو الثمن ديالو. حتى الا عندك 9600 الكيلو وات اور صافا با نو. ما فهمتش انا لا كيستيون اخويا. على سي شوف انا جليل بالنسبه لذاك البخي عطا هو البخي ديال الانستالاسيون، واش تيقصد بشحال كيتانستال الكيلو وات ولا. انا جو بونس هذاك البخي عطا يعني بشحال كيتانستال الكيلو وات دقيق ديال لي بان. اه داكور بس كيف يعني مثلا الكيلوات انا كريت فاش يعني كيجي عندي مثلا هو اون يعني ستاسيون ديال مثلا 1 كيلووات تقريبا 9600 درهم سي صح. يعني مثلا جا عندي ان كليون مثلا قال لي بغيت انستالي 60 كيلو وات، انا ما غاديش نقدر نقول لي ان بري مثلا استيماتيف في الاول تناخذ مثلا ديك 9600 اللي ديجا انا مولف تنخدم على لي بروجي وتنضربها بديك 60. يعني نقدر نقول لي راه عندي صافي شي تقريبا فهمت 57 مليون ديك الانستالاسيون 60 كيلو. داكور. مفهوم السي الجليل ميرسي. السي ابراهيم قال لك تقريبا حنا في هاد لي زونفيرون ديال هاد لو بري اللي درتي، و سا ديبون لا كاليتي بيان سور ديال الماتيريال باش غادي تخدم. وي هادي السي وحماد قال لنا بالنسبه لهذاك السيد اللي قال لك انستالا لا بومب ديال 5.5 كيلو وات وما طلعش ليه الماء مزيان. قال لك حاول انك دير تبدل لي فاز. سي فغي هاد القضيه اللي قال لك انك تبدل انفيرسي لي فاز باش تشوف ياك ما لا بومب كدور بالعكس ما كتجبش ليك الماء مزيان. دونك حاول دير هاد القضيه، ولكن مازال كنتسناوك باش تقول لنا الانستالاسيون ديالك كيفاش دايره بالضبط، شحال من بانو وشحال عندك في البير انسي دو سويت. ولكن حتى النصيحه ديالو حميد راه مزيانه انك تبدل لي فاز وتشوف ياك ما كدور بالعكس. يعني عندك هنا بزاف ديال لي فاريابل فان سيستيم سولير ما تقدرش تجي من الاول وتقول لها فين عندك الديفو بالضبط. وي سي فري سي سا. يعني كيستيون ديال عبد الحميد بولا. بالنسبه للاخوان اللي معنا في اللايف ما تنساوش انكم تبارطاجيو لو لايف باش يستافدوا معنا بزاف ديال الناس، باش السي ابراهيم يكون عنده الاجر اليوم ان شاء الله يكون بزاف. Alors, une question sur les régulateurs, c'est-à-dire les régulateurs de charge, je crois. Actuels, les كاينين شنو هما les régulateurs اللي كاينين وشنو هي la différence اللي كاينه. Alors, donc, سي ابراهيم شنو بان لك اخويا؟ المهم حنا كنا قرينا لي ريغولاتور دو شارج شانت وسيري بي دبليو بي ام و ام بي بي تي. المهم
داك الشانت والسيري راه ما بقاوش دابا، باقيين غير في لو مارشي يعني بي دبليو في ام و ام بي بي تي. لكن لا توندونس هي لي ام بي بي تي، ولينا دابا تنشوفوا ان نون دي لوق فيها ان ريغولاتور شارج انتيغري. لكن كاين مازال دي سيستم دي زانستون سولير اللي تنحتاجو ندير مثلا ان ريغولاتور شارج. الا عندك بويسونس صغيره راه كتستعمل ان ريغولاتور شارج. لكن فاش تنهضر مثلا على دي من دو بانو 3 بانو الفوق، نعملو دي ريغولاتور شارج ام بي بي تي، يعني باش تبروفيتي لو ماكسيموم من لي سيستيم سولير ديالك وكتنقص البيرت في السيستيم. يقدر يكون استعملتي ان ريغولاتور شارج بي دبليو في. D'accord, c'est ça. Donc, il y a une sorte, pour résumer, chez les gaz Ibrahim, un juge des types de régulateurs de charge, les régulateurs PWM ou le régulateur MPPT. Les puissances qui ne dépassent pas 500 watts, ممكن نستعمل le PWM. L'inconvénient ديالهم انهم كيامبوزيو لا طونسيون ديال لا باتري كيامبوزيوها على لي بانو، وهما كومباتيبل مع لي بانو اللي فيهم 36 سيلول و 72 سيلول بالنسبه ل 24 و 36 بالنسبه ل 12 فولت. داكوغ، وكينقصوا لك من الروندمون ديال الانستالاسيون، تقريبا كتمشي لك 30% من لا بويسونس ديالك. وين فوا كتفوت 500 من الاحسن انك تخدم دي ريغولاتور ام بي بي تي اللي هما دي كونفيرتيسور دي هاشور كونفيرتيسور اللي كيوبتيميزيو لا بويسونس ديال الشون فوتوفولتايك، ولا بويسونس لا طونسيون دونطري ديالهم نو ديبون با ديال هذيك لا طونسيون ديال لي باتري، سكي في كيحاول لو ام بي بي تي ماكسيموم باور بوينت تراك لا ريشيرش دو بوا ماكسيمال دو بويسونس، انه يزيد لك هذيك 30% اللي كتمشي لك في البي دبليو في ام. سي بوشيبه déconseillé de partager les phases par étage dans la maison individuelle sera toujours un déséquilibre de phases, ce qui est mauvais pour l'installation. شكرا السي ناجي، هذا غير ملاحظة، قال لك سي déconseillé de partager les phases في الدار. D'accord. Alors, si vous avez d'autres questions, les إخوان حاولوا تحطوهم في commentaire باش نحاولوا ان شاء الله نجاوبوا عليهم. سي حسن هنا قال واحد لا كيستيون سيستيم اون غريد. Ça veut dire quoi un système en grid? Je crois نرضوا احنا سؤال بويسك هذه غير جوج كلمات. دونك لي سيستيم اون غريد شنو كنقصدوا بلي سيستيم اون غريد اسي ابراهيم؟ هنا عندنا دومو، عندنا اون، عندنا غريد هي الريزو، يعني هذيك اون سافو دير يعني الا درنا تراديكسيون ديال السيستيم راكوردي او ريزو، نظام مرتبط بالشبكه. هذا واحد النوع ديال السيستيم اللي هو اللي داير تقريبا هو اللي غيولي دومينو هنا ان شاء الله من القدام يعني في لو مارشي ديال السولير اون جينيرال. هما تيقصدوا بان سيستيم سولير كتخدم به او ميم طون مع الريزو مثلا ديال لوين هنا في المغرب ولا ليتيك ولا. هذا لو سيستيم سولير يعني سير ا ريدوير لا فاكتور ديال الالكتريسيتي، وكتبروفيتي مثلا من لينيرجي سولير بوندون لا جورني وما تيكونش فيها سيستيم دو ستوكاج. سكيفي حتى لو بري دو روفين ديال الكيلووات اور ديالو تيكون احسن من انك الا كتاخذ من عند لوين. هذا بالنسبه لهاد لي سيستيم راكوردي او ريزو هو تيخدم غير الا كان الريزو ديال لوين. سكيفي الا بغيت بروبوزي على ان كليون ضروري تقول لي هاد الانفورماسيون بلي هاد لو سيستيم سولير تيخدم جوست فاش تيكون عندنا لو ريزو، حيت هو فيه ديجا واحد فيهم اون نورم ديال اونتي ايلوتاج. كيف عندك لو سيستيم سولير ديالك تيوقف اون فوا ما تيديتيكتيش الريزو. هذه بروتيكسيون في يعني باش الناس مثلا ديال لوينا الا قعدوا باش يديروا شي انترفونسيون خاص حتى لو سيستيم سولير ديالك يوقف، سينو غيبقى يديبيتي في الريزو ويدير لهم شي مشكل مثلا يقدروا يوصل حتى للموت ولا. D'accord.
فوالا دونك هادو هما لي سيستيم اون غريد كيما قلت سي ابراهيم، هما الانظمه المرتبطه بالشبكه ولا لي سيستيم راكوردي او ريزو. سي سون دي سيستيم بور ريدوير لا فاكتور انرجيتيك، ماشي سو دي سيستيم اوتونوم، ما كيعطيوكش لوتونومي ديما كتكون ديبون الريزو الكتريك. يعني الا مشى الريزو راه لانستالاسيون ديالك غادي تحبس. السي رضا قال لك واش لي زوندولور كيتريبارا. سي ابراهيم قال لك سي رضا قال لك لي زوندولور واش كديروا لهم الريباراسيون. كاينين دي زونديلور كدير لهم ريباراسيون، كاين شي زونديلور سي ميو تشري واحد اخر جديد ولا دير ليه ريباراسيون، يعني كل فابريكون شنو تعطي. وبالنسبه للريباراسيون يعني بالنسبه لي زونديلور دابا اللي ولاو جداد ما بقاش ديك القديمات ديال تبدل لي كومبوزون ولا حتى ولا داكشي شي داخل في شي. بس كيف يعني حتى تيولي لي زونديلور كتحيد مثلا اون كارت كتبدلها بشي كارت جديده، اولا تقدر تلقى مثلا شي حاجه مثلا في السيستيم ديال الفونتيلاسيون ديالو كتجي كتبدلها تيولي يخدم عادي. ان تقريبا البرانسيب باش تيخدموا كيلكو فابريكون ديال لي زونديلور سي كو اللونديلور تيكون مقسم على دي كارت، بس كيف اون فوا كتضرب ليك انت شي كارت كتاخذ كتبدل صافي. داكور فوالا كنا انك فهمتي السي رضا. يعني اكتويلمون لي زوندولور اللي بزاف لي فابريكون يعني ماشي بحال التلفازات القدام اللي حيدها الكوندونساتور ولا بدلا الترانزستور وداك الشيء. ميم لي كومبوزونت اللي كتلقى تما ميم السوداج ديالهم لا كي غديرها تحيدها وتردها. داكور يعني اكتويلمون اللي كاين الا تحرقات لك شي حاجه في لوميلار هذيك البلاصه ديك لاكارت اللي متحرق فيها كتبدلها. لي فابريكون كيبيعوا لك هذيك لاكارت. سي امين مرحبا بك. مرحبا خويا، علاش لا مرحبا. سي حسن واش لي زوندولور اوتونوم هما لي زوندولور راكوردي او ريزو اون غريد؟ يعني لي زوندولور اللي كنستعملوا في لون غريد واش هما لي زوندولور اللي كنستعملوا في لوف غريد؟ هكا الكلمه سي ابراهيم. لا يعني كاين فرق، يعني كل اونديلور والسيستيم لاش مدير، حيت ديجا مثلا البوزوان ديالك في هذا السيستيم ماشي هو البوزوان ديالك كيف الاركيتكتور ديال لونديلور ما كتكونش يعني لي زونديلور ماشي هما لي مين. كنت كنهضر بوحدي حيت كنت مديزاكتيفي الميكرو وبقيت كنهضر بوحدي. دونك نعاود الفشل هذا الله الا الفشل. دونك بالنسبه لي زونديلور دونك قلنا لي الفوتوفولتايك عندنا 4 ديال السيستم فوتوفولتايك، يعني عندنا 4 ديال لي زوندولور فوتوفولتايك كل واحد ولي كاركتيرستيك ديالو. لي زون عندنا لي سيستيم اوتونوم افيك باتري، عندنا لي سيستيم راكوردي او ريزو، وعندنا لي سيستيم او فيل دو سوليي اللي كنقول لهم ديال البومباج سولير، وعندنا لي سيستيم ابري. نبداو باللي سيستيم اوتونوم. لي سيستيم اوتونوم كنلقاو فيه باتري، واللوندولور كيدار مع لا باتري.
دونك خص لوندولور بروتيجي ديال الباتري، يعني عنده ان ريغولاتور ديال الاشعاع. لوندولور عنده علاقه بلا طونسيون ديال لا باتري، يعني الا لقيتي لوندولور في اونتري 12 فولت 24 48 يعني فيكس، هذاك اوندولور اوتونوم يعني اوف جريد. لي زوندولور هيبريد، لي زوندولور هيبريد هما عنده لا باتري ما يخدمش ما كايناش لا باتري، والافونتاج ديالو عنده فيه واحد ريغولاتور انتيغري وفيه ان شارجور، يعني فيه ريغولاتور وفيه شارجور، يعني فيه اونتري دي سي بالشون فوتوفولتايك وفيه اونتري اس، يعني فيه سي اوندولور شارجور اس دي سي داكور، ولكن ديما فيه كيخدم بلي باتري. عاد لي زوندولور او فيل دو سولي هما لي زوندولور دو بومباج، هما دي فارياتور دو فيتاس داكور. عاد لي زوندولور اكوردي او ريزو وما كيخدموا بالريزو، الا ما كانش الريزو ما يخدمش داكور. وعنده لونطري من لي بانو فوتوفولتايك داكور، ولكن الا ما كانش الريزو سي لا بروتيكسيون دو ليكوبلاج، ما كانش الريزو ما يخدمش. دونك هادو هما لي 4 تيب ديال لي زوندولور فوتوفولتايك اللي كاينين. ياك هادشي اللي كاين السي ابراهيم، ياك ما نسيت شي حاجه؟ كفيت ووفيت. الله يحفظك. الوغ نشوفوا السؤال. CFG, est-ce qu'un moyen de mettre qu'à nécessite par kilowatt crête? Il dépend, je crois, il dépend de rendement des panneaux. En général, par règle empirique, 1 kilowatt crête كتحتاج 8 متر كاري. Par règle empirique, تقريبا 8 متر كاري الكيلووات. ياك السي ابراهيم؟ الكيلووات. لا كيستيون ديال ياك معايا السي ابراهيم؟ لا كيستيون ديال سي جليل قال لك شحال زعما 1 كيلووات كريت شحال نحتاجو ديال لا سورفاس. جو كخوا السي ابراهيم مشات عنده لا كونيكسيون، سي با غراف. الوغ اشرف السعداوي قال لك comment calculer la précision avec précision le kilowatt crête en grid à installer via la facture d'électricité du client. La précision c'est difficile, surtout que les factures d'électricité. يعني déjà خصك تكون عندك une idée على la consommation journalière ديال هذاك le client. alors يعني باش ما خديتي واحد لو نومبر كبير ديال لي فاكتور ديال الالكتريسيتي ديال هذاك الكليون وكدير واحد لا موين مونسيال وكدير عاوتاني واحد لا موين جورناليير ديال لا كونسوماسيون ديالو، هي اللي غادي تخرج لك لو بوزوان جورناليير ديال لو كليون ديالك. يعني باش ما خديتي له ماكسيموم دانفورماسيون على لا كونسوماسيون ديال هذاك لو كليون سي اشرف، باش ما كطيح في لا بريسيزيون داكور. مي الا بغيتي دير ان سيستيم افيك ليميتاسيون دانجيكسيون سي فريمون كومبليكي مع لي انستالاسيون دانستونسيون. الو كاين واحد لا كيستيون هنا السي ابراهيم من عند السي حسن، قال لك واش كاينين ما عرفتش واش كيستيون ولا انفورماسيون ديال لي زوندولور في لو دي سيستيم. يعني جو سي با واش واخا نحاول نجتهد شويه، ولكن حاول السي حسن الا بدلت لا كيستيون ديالك حاول انك تعاودها. يعني واش كاينين دي زوندولور اللي يخدموا لينا اون غريد و ميم طون يخدموا لينا اوف غريد؟ شنو بان لك السي ابراهيم في هذه القضيه؟ اون غريد اوف غريد وي كاينين بور لو مومون دي مارك جداد، يعني دي موديل جداد ديال لي زوندولور اللي تيخدموا يعني اوف غريد، ممكن يخدم بلا يخدم يعني اون غريد بلا لي باتري و تيدير كومبونساسيون او ميم طون. الا مثلا الى سيبوزون الالكتريسيتي ديال لاين مثلا ما بقاتش ولا تيخدم حتى الصون باتري. انا متفقش السي ابراهيم. هنا
الوغ لا انا واخا هنا تيكون اسمح لي تيكون عندك الاشكال ديال ان لا بويسونس ما كتبقاش ستابل، يعني اون فوا لا كونسوماسيون ديال لي كليو مثلا كديباسي داك الشيء اللي ديسپونيبل من لو شون فوتوفولتايك ديالك تيوقف لونديلو. الوغ هو سي فري كاينين الناس اللي قالوا ان عندهم دي زونديلور بهذه الطريقه، ولكن انا قلبت ولقيت ان هذوك لي زونديلور ما كيديروش هذيك لوبسيون. الوغ اشنو كاين ديجا في لي نورم، الا كنتي راكور داير الريزو ما يمكنش يكون عندك ان سيستيم اوتونوم. علاش؟ حيت انت الا تقطع الضوء وليتي خدام في ان سيستيم اوتونوم، نفترضوا رجع الضوء يعني ولاو عندك دو سورس ديال لينيرجي، جوج ديال لي ريزو اللي ما عندهمش لي ميم كاركتيرستيك. غيمشي لك الريزوني، غيمشي لك لونجولور. في لي نورم كيقول لك الا كنتي داير هذيك لوبسيون كاينه في دي زوندولور اللي فيهم دي باتري وما يديباسيش دقيقه من بعد الريزو، يعني كيخدم لك دقيقه، الا تقطع الريزو خصو يوقف. داكوغ. اوتر شوز، هذوك لي زوندولور الريزو اللي فيهم لي باتري كيستعملوهم الناس اللي ما عندهمش الحق يبيعوا لو سوربلوس. لو سوربلوس كيتستوكا في لي باتري وكيخدم توجور اون سانكرونيزاسيون مع الريزو الكتريك، يعني ما يمكنش يخدم اوتونوم، حيت غيكون عندك مشكل فاش غيتقطع الضوء وغير يرجع، غيكون عندك مشكل مع في الريزو، حيت ما غاديش يكونوا لي ميم كاركتيرستيك. ميم في لي نورم سي انتردي انك يكون عندك. سي فري انني شفت الناس اللي داروا دي بوبليكاسيون على دي زوندولور وقالوا فيهم هذيك لي كاركتيرستيك، وفاش قلت في لافيش تكنيك ديالهم لقيتهم راه غير دي كوميرسيال اللي كانوا طالقينها علينا. اشنو هو ديك السي فري؟ يعني كتلقى هنا بعض ان ايكيبمون ياك ان ايكيبمون كتلقى فيه مثلا بارتي ديال اون ديلور اون غريد، وفي نفس الوقت يكون مثلا عند واحد السورتي ديال الباك اب. وي اكزاكت. لا هو وي باك اب، مي هنا ماشي هذوك لي باتري ماشي ماشي ان سيستيم باك اب. كاين هاد لا يعني بوسيبيليتي، ولكن في واحد لو طون اللي صغير بزاف. يعني داكوغ، هو يعني تيبقى خصك يسويتشي ما بين يكون مثلا. صغير بزاف، يعني ماشي باش تخدم 4 ولا 5 وي غنزيدوا الباتريات باش يولي كاع يخدم الليل كامل. الوغ نمشيو شي كيستيون اخرى. s'il y a le réseau non stable, l'impact sur le système. كاينه واحد الكيستيون هنا سي ابراهيم قال لك الا الانستابيليتي يعني الرمزو ماشي ستابل، واش كيكون مشكل على السيستم اوتونوم لي سيستم؟ هنا على حساب اش نقولوا الرياكسيون ديال كل مارك ديال لي زونديلور. كاينين مثلا كل وحده كتخدم في واحد بلاج دو طونسيون مثلا 190 مثلا حتى 250. اون فوا مثلا لو طونسيون تيهبط على هذيك لا طونسيون مثلا مينيمال او لا او لا تيفوت ديك لا بويسونس، عفوا هذيك لا طونسيون ماكس، يعني ما تيبقاش في ديك لا بلاج دو طونسيون ديال الاسي ديالو تيوقف. ونفس الشيء بالنسبه لا فريكونس، يعني كاينين دي زونديلور خاصك تحترم ليه هذيك لا بلاج دو طونسيون لا بلاج دو فريكونس ديالو باش يبقى خدام، سينو راه غيبقى يوقف لك. شكرا سي ابراهيم. كاين السي حسن وصلته الفكره. Une autre question de une forme de plusieurs pompes. Je nous lis une installation avec variateur ou bien une seule station d'injection. Je vais vous dire c'est vrai. بالنسبه لهاد لي فيرم اللي تيكونوا في مثلا بليزيور بومب، تنفضل ان سيستيم ديال لانجيكسيون ديجا، يعني كتاسيوري ديك لا طونسيون لا فريكونس ديال لا بومب، وكتبروفيتي حتى من لو سيستيم سولير ديالك لو ماكسيموم، حيت الا جيتي مثلا كل بومب كدير ليها لو سيستيم سولير ديالها
يعني كتايزولي على داك الريزو كتسورديمونسيني بزاف. مثلا على مش كاينين دي زانستالاتور اللي تيوصلوا حتى ل 50%. الا كل لا بومب تزيدها 50 50 ماشي غونطابل. لو سيستيم اللي تنصح به بالنسبه لهاد لي فيرم اللي فيهم ديجا الى عندهم الريزو ستابل وعنده بزاف ديال لي بومب، سيمي يخدم بالانجيكسيون تيبروفيتو لو ماكسيموم من الشون فوتوفولتايك ديالو. وديجا تيكون عنده ان ماتيريال روبوست، ماشي بحال مثلا ان سيستيم ايزولي اللي تيبقى حتى اون فوا يكون عنده ان نو بان راه لو سيستيم سولير ديالو لو سيستيم اون جينيرال غيوقف. اما الا عندنا سيستيم اون غريد يعني ديجا يقدر السولير يكون فيها نو بان مثلا وغيبقى خدام بالريزو مثلا ديال الله ينهار. داكور، شكرا شكرا. Alors, il y a une autre question. C'est quoi le flash test de panneau? Donc, je prends un job. Le flash test, il y a l'étape, la dernière, on peut dire c'est la dernière étape de la fabrication du panneau. كاين واحد لاباراي، واحد لا ماشين كتسمى الفلاشر اللي كدير لنا فلاش تيست. الفلاش تيست هي كنضربوا البانو بواحد الفلاش يعني ديال 1000 واط بار متر كاري ديال ليكليرمون، كنعطيوه طومبيراتور دو 25 ديال البانو و ان ام دو 1.5 اللي سكوريسبون تقريبا ديال واحد لونغ ديال 42 جو كرو. اوكي، يعني كنعطيو هاد لي كونديسيون ستوندار للبانو في هاد لا شومبر ديال الفلاشاج وكيعطينا لي كاركتيرستيك. يعني هاد الفلاش تيست هو اللي كيعطينا لي كاركتيرستيك ديال البانو، هذيك لا بلاك سينياليتيك اللي كتكون لاصقه في البانو. هاد الفلاش تيست هو اللي كيعطيها لك. Jamal Rahali, quelles sont les caractéristiques les plus importantes, disons, de leur réseau et hors réseau? Yani pour le choix, on peut dire le choix des onduleurs réseau, je me les caractéristiques à prendre en considération. سي جواد بالنسبه لهذه خاص يعني بالنسبه لونديلور ديالو في كريد يرجع سميتو غيدرس ديك الكومباتيبيليتي مثلا ديال لونديلور مع داك لو سيستيم اللي اختارينا حنا، يعني او نيفو ديال لا بويسونس ديال لي شارج. هنا كتجي مثلا على حساب لو شون اللي عندك. يعني من الافضل انك ترجع للفورماسيون اللي درتي جواد على حساب لي سيستيم اون في غريد. بالنسبه للانون ديالو ريزو لي كاركتيرستيك باش تختار شي اون ديالو هما فريمون بزاف. يعني جو بونس كل واحده راه غتكون في فورماسيون ديالها. بالنسبه للسيستيم هذا ديال في غريد غادر في الفورماسيون ديال لي سيستيم اوتونوم. بالنسبه ل كومون شوازير ان اونتيلور اون غريد ملي كنشوف الفورماسيون ديال لي سيستيم راكوردي او ريزو. كما قال سي ابراهيم سي ديفيسيل انا نريزوميو هاد لا كيستيون غير في جوج كلمات، ولكن لي كاركتيرستيك الكتريك باينين سورتو لو روندمون باش ما كان لو روندمون مزيان، باش ما كان لوندولور بيان سور مزيان. Alors, pour calculer le kilowatt crête, quel est le facteur HTA? Attention, je prends 40% du kilowattheure annuel consommé lors des heures nominales. كيفاش غنحسبوا le kilowatt crête? Déjà, il faut déterminer ça veut dire les kilowattheures. الا كنتي في ان سيستيم، الا كنتي في الموين طونسيون سيف جليل، يعني عندك دي فاكتور باغ 30 يعني باغ بيريود زور دو بوين زور كروز لي زور بلين. اون جينيرال حنا انا كنخدم بلي زور، كنخدم كنتي في ليميتاسيون دانجيكسيون يعني ما تخدمش لي زور بلين يعني في النهار، وكتحاول انك تاخذ لا موين ديال لي زور بلين. يعني ما غاديش ناخذ لا فاكتور كاملها، يعني كناخذ غير في هذيك لا بيريود فين كاينه الشمس.
وسا ديبون لوتونومي اللي بغا لو كليون، واش بغا ينقص 40%، بغا ينقص 20%، بغا ينقص كاع لا توتاليتي ديال داكشي اللي عنده في النهار. دونك على حساب شنو بغا. وي السي جاود اكزاكتومون. كان السي عبد الجليل قال لنا واحد شويه هذه قضيه لي زاناليزيغ دو ريزو، حيت باش ديمونسيون ديجا اون انستالاسيون ديال لونغريد خاصك ضروري تعرف البروفيل شارج ديالو باش كتعرف البيلون دو بويسونس في بوندون لا جورني. يعني تماك باش كتعرف شحال غيخصك في لا بويسونس ديال الشوف فوتوفولتايك ديالك. وبالنسبه لا فاكتور راه كتبقى غير استيماتيف ماشي اكزاكت. La durée de vie ديال لي باتري، لي باتري اون جينيرال كل باتري عنده لو نومبر ديال لي سيكل ديالو باش ما كتكونسومي لي سيكل، باش ما غادي يعني شحال المده غتستهلك فيها دوك لي سيكل ديالك على حساب الانستالاسيون ديالك. Salam si Jawad, sur les batteries, on remarqué que la température de quelques batteries sont très élevées. C'est quoi le problème? Je me dis que c'est Brahim. Au niveau de l'augmentation de la température des batteries. منين ما كنسمعش مزيان السي جواد. لا كيستيون هنا على سي عبد الله افري قال لك عنده مشكل في لي باتري كطلع عليهم لا تمبيراتور. دونك منين زعما مناش جاي المشكل؟ يعني بالنسبه لا تمبيراتور ديال لي باتري ممكن كتطلع فاش تيكون هذاك لو كورون باش كتشارجي كبير على داكشي اللي نومينال، وفاش كتوصل ليطاب مثلا ديال السور شارج او لا هنا تيولي مثلا تيوليو لي باتري تيسخنوا. وي اكزاكتومون. يعني سي افري خاصك ترد البال ياك ما انت، حيت لا باتري عندها واحد لا طونسيون ماكسيمال دو لانتونسيتي ماكسيمال دو لا شارج اللي هي 20% ديال لا كاباسيتي. يعني مثلا الا عندك واحد ستوكاج ديال 200 امبير، وناخذ غير واحد ستوكاج ديال 100 امبير، راه لو كورون دو لا شارج ديالها وما خصوش يديباسي 20% ديال هذيك لا كاباسيتي. يعني الا عندك 100 امبير في لا باتري ديالك في لو ستوكاج ديالك، يعني في كل شيء عندك 100 امبير، ما خصكش تفوت ليها 20 امبير في لانتونسيتي دو لا شارج. اون فوا كتفوت ليها هذيك 20 امبير كتولي ما كتسوبورتيهاش لا باتري، كطلع لا تمبيراتور ديالها. ياك سي ابراهيم؟ يعني كورون ديال الشارج ولا ديشارج تيكون كبير، لي رياكسيون شيميك في الرياكسيون شيميك اكزوثيرميك في الباتري تيكونوا امبورطون سكي في الشوفمون ديال لا باتري. Il y a une autre question. في لي زوندولور كيلقاو شي مرات الباس ديال الانستالاتور. شنو هو الحل؟ يعني انت الا كنتي شريتي اوندولور اوكازيون، يعني اوكازيون فيه الموت باس، يعني راه مش فور السريده. غادي تلقى فيه موت باس ديال الانستالاتور. اللي كان شي واحد انستالا ديجا غيبدل ليه الموت باس. الا كان باغ ديفو يعني جديد، راه في الكتالوج ديالو راه غادي تدخل غادي تلقى الفابريكون راه كاتب لك الموت باس باغ ديفو. الا كان قديم جو كخوا خصك يعني تردو المود اوزين باش يرجع ليه المود باس القديم. سي ابراهيم؟ لا لكن السي جواد راه لا بعلمات صعيبه هذه،
حيت ديجا باش تدخل تبارامي تعاود تغينيسي لي زونديلور ديالك، خاصك ديباسي داك المود باس. يعني ما تيكونش عندك الحق تدخل لي بارامتر الا الا دخلتي المود باس كيف خاصك. يعني بالنسبه لا مارك ديال لي فاريتور مثلا باغ اكزومبل فيتشي دابا كاينه اون كارت كتبدلها كاريمون. فوالا دونك سمعتي السي رضا، يعني الا فيه المود باس يعني من الاحسن انك ما تشريش، يعني من الاحسن انك في كل شيء انك تشري، حاول انك تشري ماتريال جديد، من الاحسن انك ما تخدمش بماتريال اوكازيون. La consommation du mois, c'est insuffisant pour calculer le système en gris. ما عرفتش واش السي حسن واش هذه معلومة، واش السؤال ولا سميتو. المهم نشوف. باغ اكزومبل 600 كيلو واتور، 600 مقسومة على 30 فوا 60 مقسومة على 100 مقسومة على 6. والله ما فهمت اخويا، انت فهمتي شي حاجة السي ابراهيم في هادشي اللي قال السي حسن؟ المهم هذاك الشيء اللي فهمت ان لا فاكتور ديال الالكتريسيتي ما كتكونش كافيه مثلا باش تعرف ديمونسيوني لو شون فوتوفولتايك ديالك، يعني لو سيستيم سولير. و في هاد الحالة ما عندكش، حيت في لي سيستيم، حيت لا فاكتور بيان سور راه كذلك فيها واحد لا بارتي ريال ولا واحد لا بارتي لي استيمي. دونك الا عندك فاكتور وحده سي ديفيسيل انك يكون تعرف كلشي، ولكن داكشي من الاحسن انك تاخذ باش ما كانوا لي فاكتور كتار، باش ما كنحسن. يعني سوا كدير ان اناليزور دو ريزولت اللي غيعطيك الفارياسيون ديال لا بويسونس بوندون توت لا جورني، اولا كدير ان بيلون دو بويسونس باش تعرف شنو هما لي زاباري اللي تيخدم بهم مثلا بوندون لا جورني، وكتعرف شحال لا بويسونس ديال لو سيستيم سولير اللي غتخص. انا ما متفقش بزاف مع هاد الفكره. انا جو كخوا انا من الاحسن ليا ناخذ بزاف ديال لي فاكتور من انني ندير لاناليزور ولا ندير بيلون دو بويسونس. علاش؟ حيت لاناليزور غديرو في نهار ولا دير في يومين ولا ديرو كاع في السيمانه، داكوغ. ولكن الا خديتي لي فاكتور انا يمكن ناخذ عام ديال لي فاكتور، غتكون عندي اون ايدي على ميم، حيت لا كونسوماسيون سيزونيير ديال لو كليون انت كتوقع لو بيك، حيت انت يمكن تجي في هذيك السيمانه فين داير لاناليزور ولا كونسوماسيون ناقصه، حيت لو كومبورتمون فريمون في سورتو في الديور اي تو لو كومبورتمون ديال لا كونسوماسيون فاريابل بزاف. يعني انا باش ما خدمتش الانرجي مزيان. مثلا بالنسبه لهذا الشيء مثلا ديال دار عاديه او لا فيلا هذاك هضره اخرى، لكن فاش نهضروا مثلا على شي وزين وعنده نفس لاكتيفيتي كتعاود، راه كيخدم بنفس لي ماشين تقريبا، ما غاديش يكون عنده شي فرق كبير. باردون. وي سي فغي، الا كنتي خدام على ان سيستيم اللي بور دي زابليكاسيون بروفيسيونيل، شي اداره ولا شي اوزين اللي عندهم لا كونسوماسيون بريسك ستابل، انا متفق معك. سي فوزابل هاد القضيه. ولكن المشكل كيكون عندنا سورتو في الديور هنا، كيكون هاد المشكل ديال لا فارياسيون ديال لا كونسوماسيون. دونك هذه هي لا ديرنيير كيستيون. كنشكرك السي ابراهيم على الوقت ديالك اللي عطيتينا. كنشكروا السي بجليل اللي كان معنا وعطانا شويه على ليفيكاسيتي انرجيتيك، وكنشكروا الناس اللي بقاو معنا وتصنتوا لينا. واحسن حاجه سي سعيد
راني كنهضر بوحدي. الوغ كنشكرك السي ابراهيم على الوقت ديالك. كنشكروا الناس اللي معنا. مرحبا. و والسي سعيد، ان شاء الله نزيرو يكون عندنا غدا ان شاء الله باش نستافدوا منه، واخا غير شويه، واخا كيهرب ماشي مشكل. والنصيحه اللي نقول ديما احسن حاجه ديروها هاد الايامات هما انكم خليكم في الدار باش تحافظوا على هذوك الناس اللي عزازين عليكم. وما تاكلوش بزاف، ما ديروش بحال ابراهيم، راه شفت واحد الشهر هادي كان رقيق، دابا راه بان لي راه غلاط. دونك حاولوا تنقصوا الثمن الماكله وتصبحوا على خير، والسلام عليكم. سي ابراهيم لك الكلمه. نسى تسجيل الماء. انتظري حتى الساعة الخير ان شاء الله.